شوية معلومات تهمك وانت بتستعمل فيكسوليتيك شراب. الدواء بيحتوي على مادة ديكستروميثورفان اللي بتقلل الكحة الجافة، ومادة جويفينيزين اللي بتساعد على طرد البلغم. طيب الدواء بيستخدم لعلاج ايه يا دكتور؟ الدواء بيعالج الكحة المصحوبة ببلغم الناتجة عن أدوار البرد والإنفلونزا، وبيقلل كثافة البلغم والمخاط وإفرازات الشعب الهوائية. كمان بيقلل نوبات السعال الجاف. طيب جرعة الدواء ايه يا دكتور؟ بص يا سيدي، من عمر 6 سنين لغاية 12 سنة جرعة الدواء هتكون 5 سنتي بعد الأكل 3 ل 4 مرات في اليوم. ومن عمر 12 سنة فأكثر جرعة الدواء هتكون 10 سنتي بعد الأكل 3 أو 4 مرات في اليوم. لا يستعمل الدواء للأطفال أقل من 6 سنوات بدون إشراف طبي. محاذير استعمال الدواء: الدواء ده بيستعمل بحذر في نفس التوقيت مع أدوية علاج الاكتئاب، والدواء كمان بيحتوي على الجلوكوز فيستعمل بحذر لمرضى السكر. كمان لو الكحة استمرت أكتر من أسبوع يبقى لازم متابعة مع الطبيب المختص. سعر فيكسوتيك شراب 29 جنيه. أدوية مثيلة لفيكسوتيك شراب في الصيدلية: برونكوتيك شراب وجوايا ديسكا شراب.